نصب، نخلط نخلط. جيتكم فيديو جديد وروتين خفيف، مشتريات الجزء الثاني من تحضيرات رمضان وعجينة بيتزا قطنية من أروع ما يكون. أول مرة نجربها بفرينة الشعير. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة روتينات مدام غوزية، معاكم أم شاهر. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. نقول لك حبيبتي معليش تبديلي la vidéo ب j'aime هك باه تدعميني. Alors حبيباتي، هنا كنت بديت لكم بالطراشن. شوفوا شريت 6 طراشن ب30,000، tissu تاعهم مليح. Sinon قولوا لي نتوم وين واصلين في تحضيرات رمضان؟ Est-ce que كل عام تشرو حاجة جديدة ولا série تاع معن جدد؟ Est-ce que تستعملوا القدم، تشرو الحوايج اللي خاصين كم؟ انا بالنسبة لي نشري غير الحوايج اللي خاصيني وفقط. وشوفوا لي هاد la série تاع الطواو، يجوا 3 مع بعضها ب90,000. ال matière تاعهم مقبول، ماشي كيما هذاك الغاليين، mais quand même مقبولين. في هذا السلة شريتها في ال rose وال vert 25,000. تقطري فيها السلاطة ولا تقطعي فيها بطاطا ولا تغسلي فيها les fruits، جاية على شكل ورقة. مغرف نتاع الحطب 15,000. وشوفوا لي هذو الصحنة 18,000 للواحد، جبت غير زوز، لو كان نرجع نزيد نكمل منهم زوز يصلحوا تاع كريب ولا كاش تقديمات. دوك نوري لكم واش درت فيهم. وثاني كان خسر لي l'hachoir نتاعي، امطاحو خلاه في ال prix، عادو 140,000، شريتو باينة في ال rose. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. وهذو اللي راهم دايرين حاله في les réseaux sociaux. شوفوا جيت درت لكم هذيك اللقطة. شوفوا انا شريت هذا ال motif على شكل ورده، وكاين motif على شكل قلب. راح نقول لكم حاجة برك، شفتوا هذاك الزقزاق من الفوق عنجالو يضربوه لك في prix يضرب يسرع. انا شريتهم هادو 45,000 بلا هذيك الصفوريه، وهذاك اللي فيه صفوريه من الفوق من 60 حتى ل90,000. شريت هذا المقلة عن جالة الديول والكريب، فيها 30 سنتيم، le prix تاعها 90,000. هادو لصحنا جبت 4، الواحد على 10,000. ورحت به ندير معاكم العشاء، كانت عندي لوبيا وقلت نزيد معاها plat تاع بيتزا وفقط. درت هاد la sauce فيها سنة تاع توم، مغرفة طماطم مصبرة، هذه تاع 5 5 باك تاع ليه ليه، شوية سكر شوية ملح وراس الحانوت وفقط. جيت هنا باه ندير معاكم la pâte. هنا كنت قاعدة نصور وتقطع لي تحذف لي هذاك المقطع. كيلت بالكاس تاع 220 ملي، درت كاس نتاع ماء برك ولا كاس تاع حليب كيما تحبين دي. انا ما كانش عندي الحليب، درت كاس تاع ماء، مغرف خميره ومغرف نتاع سكر وقرصه تاع الملح زعما نسيتها. ودرت معاكم لهنا 3 مغارف نتاع زيت حتى 4 مغارف، وخلطت. شوفوا ما دخلتش يدي فيها خلاه، اني كنت نخلط بال fouet ومن بعد رحت نخلط ب la spatule. هذه هي. شوفوا درت زوز كيسان وربع، يعني كنت نوري لكم في الربع هذاك كي كنت كملت. يموت على التخلاط، بسببه هو درت البيتزا، والله بسببه هو. هذيك انا جربتها بفرينة الشعير، وصراحة عجبتني بفرينة الشعير خير من الفرينة العادية، ما عباليش. شوفوا كيما قلت لكم ما دخلتش ايدي خلاه فيها، اني غير ب la spatule. جيت هنا نرابي ال fromage parce que درتها simple وما كان عندي والو اصلا. الفرماج نستعمل نابولي، هو حاليا الرخيص واللي مليح يذوب يعني في الفرامج كامل، و Mont d'Or aussi او مليح. لهنا درت ال bras mixeur aussi خسر لي، جيت درت هنا مايونيز في l'hachoir برك. شوفوا هنا وزيهت العدة مولاي. لهنا. كنت خمرتها للمرة الثانية. بعد ما خمرتها للمرة الثانية شوفوا زيها مازالها تتلاصق. درك ندير لها هذيك المغرف نتاع الزبدة ترجع normal. هنا جيت درت ال papier cuisson في ال plat تاعي، وتجنبا انه تلصق ولا رحت درت دهنتها بشوية زيت. شوفوا تجي خفيفة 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 تهبل. وهنا جيت ندير لها la sauce اللي كنا حضرناها من قبل مع بعضانا. انا خير انه تكون simple، درت لها غير الفرماج، كنت راح ندير thon ومن بعد قلت غير ما كلاه، طلعت لها غير المايونيز. في الجهة الاخرى كنت نطيب في الحمص parce que غدوه من ذاك كانت الجمعة، كنت نوجد فيه باه نطيب كسكسي. سخنت معاه اللوبيا تاع الغداء، وهذا كان عشانا والحمد لله. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. اذا وصلتي هنا نقول لك حبيبتي معليش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس، خلي لي j'aime و commentaire اكيد اذا عجبتك القناة ومحتواها. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.